منخرطي نقابة الكنابس لولاية تيزي وزوهلا بكم في هذا الموجز الإخباري. والبداية اليوم ستكون مع الاعتصام الذي شهدته الساحة أمام مقر ولاية تيزي وزو للتنديد بسياسة الصمت والتلاعب التي باشرتها مديرية التربية للولاية إزاء قضية الاعتداء الجسدي واللفظ على أستاذ التعليم ابتدائي في مكتب مصلحة الموظفين في المديرية. وقد حضر في هذه الوقفة أكثر من 3000 أستاذ في مختلف الأطوار مجندين تحت مطلب واحد وهي إعادة الاعتبار لحرمة الأستاذ، وهذا بطلب رحيل المسؤولين اللذان ساهم في تأجيج القضية، مطلب لا رجعة فيه بعد اليوم 15 من إعلان الإضراب المفتوح، وما زال هذا الأخير متواصلا في غياب أي إرادة للاستجابة لمطلب الأساتذة الأحرى. وقد وجه منسق المكتب الولائي رسالة يطمئن فيها أولياء التلاميذ بأن هذا الإضراب هي ضرورة حتمية. استمع على السيد واكد عبد الرحمن منسق المكتب الولائي. Ainsi soi-disant parents d'élèves, ingénieurs, nous savons pertinemment que vous n'êtes pas représentatifs, vous n'êtes pas élus démocratiquement. Nous savons pertinemment que vous n'avez pas d'élèves, vous n'avez pas d'enfants scolarisés. Mais c'est pas ça le problème. Le problème, c'est que justement ces groupes d'intérêt personnel, ils apparaissent uniquement la grève. Ils sont là pour apporter secours à l'administration. À chaque fois, la grève, ils sont là pour protéger l'administration. Voilà le drame. Ayez le courage, messieurs. Allez-y voir ce qui se passe dans les écoles. Il y a des infrastructures qui menacent de tomber en ruine. راح تواليم polyvalent, راح تواليم lycée الخنسة, راح تواليم plutôt lycée ورسكني, راح تواليم كريم بالقاسم, راح تواليم تكنيكوم بازاسكا. Et bien la vie de nos enfants est en danger. Mais malheureusement, n'ont jamais eu le courage de revendiquer des structures, des établissements dignes de ce nom. Ils sont là uniquement pour protéger l'administration. C'est mon établissement. Il n'y a même pas de chauffage en cette période d'hiver, de froid. Il n'y a pas de chauffage. Les vitres sont cassées. Il pleut à l'intérieur des classes, messieurs, dames. Il pleut parce qu'ils n'ont jamais réparé l'étanchéité. Alors, à l'intérieur des classes, eh ben, croyez-moi que c'est la pluie. À l'intérieur des classes. Sans parler de matériel pédagogique. الاعتصام أيضا عرف مساندة المكاتب الولائية للنقابة من ولاية أخرى، وقد حضر نقابي ولاية بجاية والبليدة بالإضافة إلى حضور أعضاء من المكتب الوطني، وعلى رأسهم السيد بوديبا مسعود المكلف بالإعلام والاتصال على مستوى المكتب الوطني. اليوم راهي عاود تحيات فينا هاد الأمور اللي سمعتوا لا دينيتي هنا أجبلي اللي هي لا روليف تاعنا راهي عاود تحياتنا هاد الأمور. هاد الأمور حنا تعلمناه من عند جداتنا وجدادنا وآبائنا، وهما تعلموه من عند لاله فاطمه سومر، تعلموه من عند مصطفى بن بلعيد، تعلموه من عند عبار رمضان. هنا جبلي هي قضيتنا كلنا كأساتذة، وهذا واجبنا بلا مزيتنا، لكن في نفس الوقت هو قضية تاع مجتمع، هو قضية تاع كل السلطات، هو قضية تاع شرطة، هو قضية تاع أمن، هو قضية تاع والي الولاية، هو قضية تاع قطاع تربية ككل، يعني بجميع مستوياته. وعندما الجميع يبقى يتفرج معناها ولا واحد راهو يعرف الخطورة اللي راهي تعيشها بلادنا، بلد الجزائر. واحد ما يعرف الخطورة، لأن الخطورة تبدا
تبدا من المساس بأهم عنصر اللي هو الأستاذ. الشرطية غلطت، ضربت الأستاذة، هذا هو الخطأ تاعها. مي لازم نعرفوا باللي الخطأ الكبير هو الخطأ اللي مسؤولين تاعنا على مستوى مديرية التربية. الخطأ الأول هو أنهم سمحوا للشرطية أنها تدخل وتمس وتروح للمكاتب اللي هي حرمتنا حنايا اللي هي مديرية التربية. الخطأ الثاني هي أنها دخلت المكتب تاع الموظفين وتسمع الكلام تاع واش يصرى مع الأساتذة تاعنا. والخطأ الثالث أنهم سكتوا على ظلم شافوه بعينيهم والعكس راحوا يساندوا في الشرطية. والخطأ الكبير هو عندما مدير تربية يعجز أنه يعالج مشكلة من أبسط المشاكل مثل هذا خطأ كبير. والخطأ الأكبر عندما وزارة، ثم تعرفوا بأن وزارة التربية الوطنية وضعت شعار هذا العام بأنه هو سنة بيداغوجية، وما نقدروش نتكلموا على لا بيداغوجي ولا على إذا ما تكلمناش على لونسينيون هو أساس الفعل البيداغوجي، هو أساس السلطة البيداغوجية، هو أساس العملية البيداغوجية. دونك إذا تكلمنا على سنة بيداغوجية لازم نتكلموا على حرمة الأستاذ، على مكانة الأستاذ معنويا وماديا واجتماعيا إلى آخره. الآن لما وزارة كوزارة التربية الوطنية ما تتحركش، شحال عندكم من يوم؟ 15 يوم، 21 يوم إضراب، ولا واحد يتحرك، معناها هنا كاين توجه وكاين تواطؤ لسلطة إدارية تريد أن تقضي على سلطة بيداغوجية اللي هي أساس المدرسة الجزائرية. وأنا نقول بأنه كل من يمس بكرامة الأستاذ معناها يمس بالمدرسة الجزائرية، معناها يمس بالجزائر. الجزائر معناها هو خيانة لبلاد الجزائر، هو خيانة للجزائر. ويتواصل الإضراب بانضمام عدة مدارس جديدة هذا الأسبوع، الشيء المشرف للقضية العادلة التي يناصرها الأساتذة الذين ذاقوا ذرعا من تصرفات المسؤولين الإداريين اللامسؤولة. وفي شأن آخر، وطبقا لتوصية المجلس الوطني، يرجى من منسقي جميع الفروع النقابية عقد جمعيات عامة لانتخاب ممثلين 2 عن كل مؤسسة يوم الخميس 7 من شهر ديسمبر 2017، وهذا تمهيدا للمؤتمر الولائي الانتخابي يوم السبت 9 من شهر ديسمبر الجاري بمقر النقابة. ويدعو منسقي الفروع بتدوين نتائج الانتخاب على محضر رسمي لجمعية عامة. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الموجز. في أمان الله.